عربي دمشقي مسلم، من ابن مؤذن وميقاتي في مسجد إلى صاحب أهم نظرية فلكية في التاريخ. أحبط نظرية بطليموس، وبعد 200 عام نسب كوبرنيكوس نظرياته وعلمه لنفسه، فاشتهر بها وانكشف أمره بعد موته. إنه ابن الشاطر الدمشقي الفلكي الذي سرق تعبه. في القرن ال15 الميلادي ألف نيكولاس كوبرنيكوس الفلكي البولندي كتابا قال إنه أثبت فيه أن الأرض تدور حول الشمس وليس العكس، كما كان الاعتقاد السائد حينها. وقد سميت نظريته تلك النظام الكوبرنيكي أو الثورة الكوبرنيكية. ومات كوبرنيكوس والعالم يعتقد أنه هو صاحب هذه الثورة الفلكية حقا، ليأتي مؤرخ العلوم ديفيد كوبلينغ ويكشف الحقيقة في كتابه قاموس الشخصيات العلمية بأنه وفي موطن كوبرنيك في بولونيا تم العثور على مخطوطات عربية عام 1937، وثبت أن كوبرنيك كان يأخذ عنها ويدعي لنفسه ما يأخذ، ليتم التأكد تماما عام 1950 من أن كل نظريات كوبرنيك في الفلك هي في أصلها مأخوذة عن ابن الشاطر الفلكي العربي الدمشقي، وأن كوبرنيك ادعاها لنفسه زورا. فمن هو ابن الشاطر؟ ابن الشاطر ابن المؤذن العالم، عالم فلكي دمشقي عرف بابن المؤذن حفيد المؤقت. والمؤقت مهمته تحديد الوقت لرفع الأذان في مواقيت الصلوات الخمس. وكان من شروط الالتحاق بهذه الوظيفة أن يكون الميقاتي على دراية بعلم الفلك، وبذلك أصبح ابن الشاطر عالم فلك ورياضيات. قضى معظم حياته في وظيفة التوقيت ورئاسة المؤذنين في الجامع الأموي بدمشق، ثم صنع ساعة شمسية لضبط وقت الصلاة سماها الوسيط، ووضعها على إحدى مآذن الجامع الأموي. لم تقتصر بحوث ابن الشاطر في الفلك على الجوانب النظرية، بل امتدت لتشمل أيضا الجوانب العلمية والتطبيقية، إذ كان عالما بآلات الرصد وبعلم الفلك، وابتكر الكثير من الأدوات المستخدمة في الرصد الفلكي والأدوات المستخدمة في القياس الحسابي التي وصفها وصفا تفصيليا دقيقا مثل الاسترلاب وغيره. عاش ابن الشاطر في القرن الثامن للهجرة بين عامي 704 و777 للميلاد. اسمه علاء الدين أبو الحسن علي بن إبراهيم بن محمد الأنصاري الدمشقي، وقد عرف بين الشاميين عامة والدمشقيين والمؤرخين وعلماء الفلك خاصة بلقب ابن الشاطر، نسبة إلى من علمه في صباه وشبابه فن تطعيم الخشب بالعاج والأصداف والقرون والعظام، الذي امتهنه في صباه وجمع منه ثروة كبيرة مكنته من العيش في منزل فاخر والإنفاق على أسفاره ورحلاته العلمية في بلاد الشام والقاهرة والإسكندرية والقدس. كذلك اكتسب مهارة صنع الآلات والمعدات التي ظهرت بوضوح في الآلات الفلكية، وتلقى في دمشق علوم الفلك والرياضيات من ابن عم أبيه وزوج خالته أبي الحسن بن الحسين بن إبراهيم بن يوسف الشاطر، والذي اكتسب لقبه ابن الشاطر منه. ثورته في علم الفلك. بدأ ابن الشاطر الصغير رحلته مع علم الفلك مستفيدا من رفاق معه في مرصد دمشق، ومفيدا لهم ببصيرته وحسن قراءته لمعطيات الأرصاد. ومن أهم إنجازاته تصحيحه لنظرية كالوديوس بطليموس التي تنص على أن الأرض هي مركز الكون والشمس هي التي تدور حولها، وأن الأجرام السماوية كلها تدور حول الأرض مرة كل 24 ساعة. وبينما كان العالم كله في عهد ابن الشاطر يعتقد بصحة هذه النظرية، جاء ابن الشاطر وأجرى تجاربه وسجل مشاهداته ليستنتج خطأها ويعدلها في واحد من أهم كتبه، وهو زيج ابن الشاطر، الكتاب الذي صار به مدرسة فلكية متميزة في الشام كله. ففي هذا الكتاب حقق ابن الشاطر أماكن الكواكب وبين سائر حركاتها، ورتب كتابه أحسن ترتيب، فشرح كل ما ورد به في 100 باب. ويأتي هذا الزيج أو الجداول الفلكية من حيث تسلسله التاريخي
بعد زيج البتاني وزيج الطوسي وزيج ابن يونس الحاكمي. وتأتي أهميته من أن ابن الشاطر قلب فيه نظرية بطليموس عن الشمس والكواكب رأسا على عقب، إذ برهن رياضيا وفلكيا أن الأرض تدور حول نفسها على محور لها مرة في كل يوم، فيكون الليل والنهار، وحول الشمس مرة في كل سنة شمسية، فتكون الفصول الأربعة. وكذلك تفعل سائر الكواكب، إذ تدور في أفلاك دائرية حول الشمس متباعدة. ولم يسبق ابن الشاطر إلى هذه النظرية إلا العالم الموسوعي البيروني، الذي قال بما يقاربها، لكنه لم يبرهن على ما قاله رياضيا أو فلكيا، بل كانت برهنته منطقية جدلية. ومن قبلهما كان العالم الإغريقي أرسطرخس الساموسي، الذي قال بهذا الرأي أيضا، لكنه لم يستطع برهنته أيضا. كذلك من إنجازات علاء الدين بن الشاطر كتاب أرقليدس والهندسة الثانية وما يتعلق بالحساب والجبر والمقابلة وفن المساحة وغيرها، وما وضعه من آلات الوقت. كذلك ينسب إليه عمل المنحرفتين في قبلة مئذنة العروس بالمسجد الأموي. عاش ابن الشاطر حياة حافلة بالعمل والجد مع البحث والرصد والتنقيب والإبداع، وترك إرثا قيما. ليأتي بعده بنحو قرنين من الزمان نيكولاس كوبرنيكوس، وينتحل هذه النظرية وينسبها لنفسه، حتى جاء اعتراف مؤرخ العلوم ديفيد كوبلينغ بأن العرب كانوا السباقين في إعطاء علماء الغرب مفاتيح العلوم، وأبرزهم ابن الشاطر الدمشقي. فما رأيك بهذا العالم؟ وهل سمعت به من قبل؟